اهلا وسهلا كبيدات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى يا ربي ونتوما كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيده، واهم حاجة بنات هي الصحة ويكون ما ناقصكم حتى خير. اليوم بديت معكم vlog ديالي من السوق، مشيت نتسخر وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الصخيره والخضره وداكشي واجواء السوق وداكشي. واول حاجة نقول لكم بنات، عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتوا ان شاء الله بحول الله، والله رزقنا ورزقكم الصحة والعافية. وثاني حاجة مبروك النجاح للجميع، الوليدات الجميع اللي نجحوا كاملين، مبروك عليهم. واللي ما حالفهمش الحظ خصوصا اصحاب بكالوريا الدورة الاستدراكيه ان شاء الله الله ينجحهم الله ينجح الجميع يا ربي. والناس اللي ما عندهاش الذرية الصالحة الله يرزقها ويسهل لها الامور، واللي عندها الله يعاونهم على وليداتهم ويسهل لهم امورهم حتى هما. ومن هنا يا بنات كنت مشيت للسوق وقلت نشارك معكم السخره وداكشي. نتوما كتشوفوا الصراحة السخره رخيصة ماشي في السوق ولكن واحد الموضع في خندق الورد عندنا. المهم مشيت ليلو تما احسن من الخضاره اللي قرابين في الحومه، فرق كبير بين الاثمنه. واللي بغات تحتالو على قد الحالة الدراوش وداكشي يمشيو للاسواق، راه صراحة تما الرخا احسن من الخضاره وداكشي. تما خضرة رخيصة بثمن مناسب صراحة، لا الدراوش ولا الناس اللي عندهم. وعاد داكشي الخضرة ما شاء الله غزاله كتعجب قداكم وكلشي، واخا بعد ولكن كاينه مركب تشوفوا مركب. هانتوما كتشوفوا قلت لكم خضرة بثمن مناسب بنات بالنسبة للدراوش وداكشي. سمحوا لي على الصداع من الزنقة والله العظيم. هادشي هو اللي كيجعلني ما كنعملش فيديو، واخا كنصور كنبقى اليوم غدا نعمل مونتاج ان شاء الله، كنبدا كنسمع الصداع طلع لي الدم كنعمل من ناقص. لهنا نتوما كتشوفوا تبارك الله خيرات الحمد لله يا ربي بان الخضرة رجعت الاثمنه ديالها المناسبة. وكنقول لكم البنات اللي باقا ما عملت لي شي like تهاو تعدل لي ال like، تهاو تعدل لي ال like، ما تنساوش الله يجازيكم بالخير باش تشجعوني ونزيد القدام. واللي ما مشتركاش تشارك وتبارطاجي القناة البنات. وكنقول لكم شكرا بزاف اللي خدتكم عليا، خصوصا الناس اللي كتثقي فيا وكتبغيني نزيد القدام. كنقول لكم شكرا اللي خدتكم والله يجازيكم بالخير. هانتوما كتشوفوا بنات الخضرة ما شاء الله الطراوه وكلشي طري والله الا والحمد لله يا ربي اللي رخاصت الخضرة ورجعت الاثمنه ديالها. وكنقول لكم شكرا بزاف اللي خدتكم عليا، وكنتمنى تزيدوا تشجعوني وتقبلوا على الفيديوهات ديالي وتزيدوا تدعموني باش نوصل. وشكرا بزاف اللي خدتكم. صراحة الخضرة غزاله طرية ما شاء الله داك الشيء فنيون. وهاودو بنات اللي باقا ما عملت لي شي like الله يجازيكم بالخير. ثاني مرة كنفكركم ما تخسروا والو، تما واحد البصيمه تكولي like وعتعدلوا لي شي commentaire باش القناة ديالي كتبقى تشوف. انا راه ما كنتخلص لا على like لا على كومونتيرات، غير باش القناة ديالي تكبر تبقى تشاف للناس. وشكرا بزاف ليه خدتكم من هنا اختكم زكية. واخا ما عندها شي مع السوق صراحة انا ما كنتسخرش بزاف، رغم ذلك قلت علاش لا ما نقتصدش على راسي ونمشي ونشوف الخضيره ونتسخر انا بحالي بحال الناس. وهانتوما معايا ما تنساوش ال like. هنايا بنات نهار في السوق بغيت نشارك معكم الخضيره اللي جبت واللي ما جبتهاش انا جابها راجلي صراحة. هاد الثوم راجلي جبراه حدا الجامع، بما ان دابا العيد كبير ما شاء الله جا شراها 10 دراهم الكيلو، وقيلا ماشي كيلو ونص انا ما عرفت قال لي هادشي كامل، وقيلا 10 دراهم. تبارك الله غزاله ها هي، انا شمشتها عاد هبطتها من السطح، هي ماشي حمراء ولكن حتى هي مزيونه، حتى هي كتقضي الغرض. ومشيت من السوق، ماشي السوق المهم تقريبا السوق اللي في الحومه ديالنا يعرفوه، خندق الورد، الله اكبر خندق الورد. المهم شريت الخضيره صراحة بعد والثقال، المهم شريت غير شوية يعني اللي محتاجه. نسيب تفتح هذا ما بغاش يتفتح. شريت التفاح جبد عني هنايا بنات، التفاح 4 دراهم الكيلو اللي عنده الوليدات تبارك الله. المهم انا ولادي كيحمقوا التفاح هذا، هنا شي بحال الكيلو. البطاطا ها هي، البطاطا حتى هي 4 دراهم الكيلو بنات، هذه حمراء. وشنو شريت اخر؟ المهم قلت نشارك معكم الشرايط ديالي. هذه طوماطيش شحال هي؟ 4 دراهم الكيلو حتى هي. وشريت انا ديت هاد القبة زعما باش نجمع، وفي الاخر والله ما جمعت شي حاجة والو. شريت بصل، هادو البنات هاد البصل هادي كاملة 9 دراهم، هادشي كامل 9 دراهم. عنده العرير ما 3 دراهم. قال لي شوية شوية هيدا شوية 3 دراهم، شريت انا 3. المهم هادي 9 دراهم. شريت قرع. صراحة تما الخضرة رخيصة البنات، والله الا مقارنة مع الخضاره اللي حدانا والله الا رخيصة. شريت قرع ما شاء الله، وكلشي عزل بيدك. قرع 4 دراهم الكيلو. شريت هاد البطاطا هادي عيد الشلاضه بنات، حتى هي صغيرة، شريت غير كيلو هادي 4 دراهم حتى هي كيلو. هادي عيد الشلاضه ستيكو. شريت النعناع 2 دراهم الكيلو مخلط، هذا كناوي اخر. ها هو 2 دراهم الكيلو 2 دراهم الرابطة، ما تديوش عليا البنات، حتى كيلو. شريت الفلفله بنات 5 دراهم، 2 كيلو 5 دراهم. المهم 2 دراهم و50 من الكيلو. ها هي الفلفل 2 دراهم و50، يعني 5 دراهم، 5 دراهم 2 كيلو. شنو شريت؟ شريت الدبنجال شريته 3 دراهم، 3 دراهم الكيلو. المهم صراحة الخضرة تما رخيصة، الخضرة رجعت شوية رخاصه، مابقاتش غالية، مابقاتش بحال اللي كانت. البطاطا شوية والبصله الحمراء عاوتاني كاينه بصله حمراء كبيرة على هذه 6 دراهم. صراحة ما جبتهاش من جبت هادو، شريت هادو. والدبنجال شحال؟ الدبنجال 3 دراهم الكيلو، شريت 2 كيلو. شنو شريت اخر؟ شريت هادو بلاصة تما عند واحد الراجل، قلت انا نديهم نجربهم علاش لا. هذه 6 دراهم البنات، قال لي هذا 6 دراهم شكرا لي صراحة، قال لي مزيونه، انا نجربها ونرد عليكم. وهاد لاباشكري اول مرة تا هو كنشريه 12 دراهم 1200. قلت علاش لا ما نجربوش حتى هو، نديه للوليدات، وليداتي كيعجبني، قلت نجربو نشريه. المهم هادشي اللي شريت. والدلاحه صراحة جاب لي الراجل ديالي من الحومه، وشي اخر عندي. المهم شريت اللي باقي السنين. ايوا هانتوما معايا، كملوا الفيديو الى الاخر، وما تنساوش يا بنات ال like والاشتراك. دابا بنات هانتوما كتشوفوا، قلت غندوزني العجينة. المهم انا كنشارك معكم هي اليوميات ديالي، وكنتمنى يعجبكم وتدعموني. مشيت عجنت ودزت طيبت الغدا عدت الكفتة وشنو اسمه، والكفته وبطاطا. المهم الصورة واضحة انا ملي كنجي نعمل مونتاج الهضرة كاملة كتلف ليا. نتوما كتشوفوا بما ان بني كتعجبو البطاطا قلت علاش لا، وعجنت وطبخت هذاك الخبز، طبخت في المقله. صراحة ماشي ديما كنعجن، مرة كنعجن مرة كنشريها، كل على حساب الظروف، على حساب المرض، على حساب هذا. وبما اني تاخرت قلت راه ندوز نهار مولاتي النيبيره. نتوما عارفين العيد ماشي وما فيها عيل الكركبه، عيل كوار وعطي العوار بحال اللي كنقولوا، كلشي مهون. ايوا خرجتها وغسلتها، ما شاركتش معكم الغسالة وداك الشيء، ورتبتها. صراحة بنات هاد الكاغط اللي عدتو النبيره والله العظيم الا صدق لي كيحمق، ما واخا كنغسلو بالماء والصابون مازال ما حتى حاجة. ودابا ها نتوما كتشوفوا الشكل النهائي، عدلت داكشي كامل من بعد ما غسلتها ومسحتها. رجعت هذاك السخره. انا صراحة البطاطا كنخشيها في النبيره وبصل وكلشي كيحيدوا لي من الطريق باش ما كيدوليش بلاصة في الكوزينة. ايوا وجدت الغدا لوليداتي وغرفت لهم، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهذا هو الروتين ديالي، كنتمنى يعجبكم، والى مع السلامة الى فيديو اخر.